أنا وسعد سوينا خطوة جريئة جريئة جريئة. وين بنروح؟ راح نروح نيروبي. قررنا كذا فجأة، قعدنا كذا قلنا وين نروح وين نروح، قلنا من هنا نطلع من باكو نروح إلى نيروبي، ومن هناك راح نروح إلى مومباسا. كيف الغرفة وسيعة؟ ودي أغير. ليه؟ يا أخي موسيقى شب مرة عالية من تحت ما أقدر أتحمل. هذه خفيفة الموسيقى. إيه طيب ليش فيه؟ حتى لو خفيفة ليش؟ تونا سوينا تشيك إن هنا في نيروبي في فندق كونكورد، بس سعد ما عجبته الغرفة لأنه في صوت كثير حق في المطعم، صوت قاعد يواصلنا، فسعد بيكلمه. I just want to tell you something. Can we please change the room? The reason because of the music downstairs in the club or the bar, I don't know. Yeah, I'm hearing it in my room. Just give me anything else or an upgrade. أبشركم موقف الميوزك في المطعم. زين حلو. صباح الخير، توني صاحي من النوم الحين. أكلمكم من قلب العاصمة، أكلمكم من قلب عاصمة كينيا نيروبي. الأجواء حلوة اليوم، السماء شوية فيها غيوم وفي هواء وبراد مرة هنا في نيروبي. أمس بالليل يوم طلعنا أنا وأخوي سعد مرة بردنا، ما جبنا جاكيت لأن الرحلة هذه كانت غير مخططة، كنا في أذربيجان واخترنا كذا فجأة، طفشنا هناك قلنا وين نروح؟ قلنا يلا خلينا نروح كينيا. لقينا تذكرة رخيصة على طيران العربية وجينا، فما عملنا حساب الملابس أصلا. دائما الاحظ الغيوم هنا في نيروبي كثيره، دائما تكون تحت وطول الوقت زي كذا. ساعة الدور العاشر، حنا وين تبي تنزل من هنا؟ تونا صاحيين من النوم وجيهنا مفقعه. اليوم ابعزم سعد على مطعم اثيوبي في كينيا، في هنا مطعم اسمه ابيسينيا، مره جميل. عيني هذه اليوم فيها شيء داخل، فيها شيء من امس وملتهبه معي ما ادري ليش، عشان كذا منتفخه شوي. خلينا نشوف يضبطون الاكل الاثيوبي هنا في كينيا ام لا. سعد طلبت اوبر؟ جاء الأوبر نركب فيه. وين رايح؟ هذا مطعم أبيسينيا، مطعم اثيوبي في وسط كينيا في نيروبي. بس ساعة ترى المطعم متهالك رايح وطي. عادي أهم شيء لك. ها سعد وش بدك تاكل؟ خليني اشوف المنيو لسه ما شفته. وش رايك اختار لك على كيفي؟ اختار لي يلا، بس انا ما امشي على مزاج احد. المكان صغير ومتهالك والغبار مغطي كل شيء، بس يقولون ان اكله واحد من افضل المطاعم الاثيوبيه هنا في كينيا. السقف ممكن يطيح فوق راسك، الأرض ممكن تنشق، طاولة ممكن تطيح، الكرسي ممكن يطيح وينكسر، بس أكلهم زين. الغبار في كل مكان، الأثاث متهالك، النظافة مش ولا بد، بس الأكل زين. زيما موجت. This one is شيرو. هذا السعد، هذا شيرو دراي تيبس، وهذا تيبس مع صوص ميكس انجيرا وايت وبراون.
سعد ابى اصبه كامل اوكي؟ بدون المويه ذي تكفى. بالعكس طيب انا بحط عندي المويه. يلا اللحم وين احطه؟ حطه عندك كل شيء، خله عندك يا اخي. السبينش بحط الاكل كامل بسويها مأدبه، ايش رايك؟ طيب ليش ما ناكل زي الهيومن كذا شوي بعدين نعبي الباقي؟ اي والله ايدك، خلينا نحطه كامل. حار مره الصحن، انا بالغلط مسكته. نزود الشيرو، الشيرو زي الفول يا سعد. ريحه خرافيه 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 خرافيه. الحين بحط هذا يا اخي خرافيه. اصبر سعد، اصبر يا ابن الحلال. شوي وشو بيخرب الصوره كامله. زين اللحم؟ جرب الشيرو يا اخي، انا متحمس عليه. حلو صح؟ مرة احب الشيرو مرة. هذا وشو شيرو بعد؟ لا هذا ظاهر صوص حق داروبت. هذا تبز وذ جريفي، تبز مع صوص. نجرب اول شيء هذا. اللحم طري ولذيذ. يمين نخلصها سعد صح؟ والله كثير بس ان شاء الله. السبانخ حلوة يا اخي. سعد من العادات حقت اثيوبيا انك لما تاكل اكل زي كذا حلو خويك لازم توكل خويك لقمة يسمى قورشة. توكلني؟ ايه. اكلت قورشة من عبد الله خويي واكلت قورشة من اخوي سعد. ايوه مؤلم. تورط. ها؟ جاوب. انت طبعا لانك انت معاي الحين سعد بيعلمنا حركة بيدمج شيئين مع بعض. بدمج اللحم هذا مع جبن وسبانخ. حلو سيريس يعني مو بعشان تمدم. عشان الفيديو. لا جد والله حلو. لا والله اكلهم حلو صح؟ اي مرة والله جد والله اكلهم مرة حلو. المطعم والله هو شكله مش حالك كأنه في بيت، بس والله الطعم حقه شيء خرافي مرة لذيذ، احلى من المطعم اللي اكلته في دبي. فجأة واحنا ناكل الطاولة اهتزت، وشوفوا الحين كيف صار. كله بسبب هذه الحصة اللي طلعت من تحت بالغلط. قلت لكم الطاولة ممكن تنكسر في اي وقت. اقول لك شيء سعد. ايش بتقول لي؟ وش؟ بقى شيء؟ لا شفت الانجيرة اللي تحت هذه؟ هاي واحد خوي دانييل اسمه قال لي اذا اكلته هو مع شيء ثاني يكون مليان كله صوص زي كذا. بقى شيء. لا كيف كان الاكل؟ لذيذ خرافي والله، انا عجبني مرة. اذا عجبكم هذا المقطع سووا اشتراك وانشر هذا المقطع بين اخوياك. إذا ما كنت متابع لقطات أثيوبيا تقدر تتابع هذا الفيديو هنا حق الطبخ الأثيوبي. وهذه رحلاتي إلى كينيا، يا ليت تشوفها كاملة. نشوفكم على خير إن شاء الله.